انا كنفتخر لان فرنسا هي اللي دارت لي ديك الراية، وكنفتخر لانني كان سميتي فاس مراكش ورجعتني فرنسا المغرب، السمية ديال المغرب، ونسبات لي داك التاريخ ديال المغرب العربي، المغرب الاقصى والمغرب الاوسط والمغرب ما عرفت سميتو الادنى، ونسباتو ليا. وكنشكر خاصة الليوطي اللي هو اللي جاب لي هاد الناس اللي سميتهم العائلة العلوية، وخلاو هاد العياشه كيطلعوا كيكذبوا. علاش كتكذبوا؟ علاش خايدوس؟ راه من الكلام ديالك كتبان واحد الانسان اللي كبير ربما. علاش كتكذب؟ علاش عندكم هاد اللسان ديال الكذب؟ واش ربما اذا كذبتي وطلعتي قلتي هنا في ال live، يعني على قلتي الجزائريين، وانا نتحدى اي جزائري غيامنك، قلتي لهم حنا كنا دولة وحنا كنا كنكافحوا وحنا كنا، راهم كيضحكوا عليك. راهم عارفين على ان المغرب شعب كذاب وكتشوه. انا اصلا انا مغربي، انا ما بغيتش ديك الشوهه، ما بغيتش ربما يجي شي مغربي يطلع في شي live يقول لهم لا انايا وكنت عندي وكنت عندي. تكلموا بالحقيقة عادي. انت كنتي واحد الدولة اللي هي ربما صغيرة، قول لهم انا كنت دولة صغيره. ولكن على انك تتكلم باللسان ديال تعيش ديال القطيع وتقول صاحب الجنابه، اسم صاحب الجنابة الجلاله لله، اما هذاك راه صاحب الجنابه. وشكرا. يكفي، الآن أستطيع أن أنام.